السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا السلسله ديال الحلويات بدون سكر صناعي. اكتفينا بالسكر اللي هو ديال التمر، وان شاء الله غادي نقدم لكم بزاف ديال الوصفات في هذا الاطار هذا اللي الناس بزاف عجبتهم الفكره، ماشي غير مرضى السكري اللي تواصلوا معايا، حتى الناس اللي كيتجنبوا ياكلوا السكر الابيض يعني عجبتهم هذه الوصفات. شكرا لكم بزاف على التفاعل وشكرا لكم على الدعم. كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. يلا دوزوا طبقوا معايا هذه الوصفه اللي هي عباره عن مادلينات زوينين وخفيفين، حتى الدراري الصغار اللي مرضين حتى هما مساكن بالسكر حتى هما ساهلين يداروا في اللانش بوكس، يعني واحد الحاجه اللي كتبقى مغذيه وزوينه. يلا الفيديو. المقادير ديال المادلين ديالنا على بركه الله كالتالي: عندنا دقيق القمح كامل بنخالته كما كتشوفوا، واحد 2 ساشيات ديال الخميره الحلوه، 3 ديال البيضات الا كان ممكن بلديين، هي ديك ما كانش روميه ماشي مشكل. عندنا واحد الكاس ديال سكر التمر اللي كانت سبقت قدمت معكم في فيديو السابق، وعندنا كاس ديال الحليب وكاس ديال زيت الروميه الا بغى الواحد يبدلها بزيت البلديه ماشي مشكل. وعندنا واحد القياس ديال البيبي شوكولا غيش، كنأكد ان غيش لان حنايا متعتمدين هنا مكاينش السكر. عندي واحد شويه ديال الملحه، وعندي واحد الحامضه غناخذ له زيت ديالها وغناخذ العصير ديالها. وعندنا القوالب ديال المادلين، كاين هادو ديال لامينيوم هادو كيدهنوا، وكاين هادو ديال السيليكون، هادو الميزه اللي فيهم انهم ما كيدهنوش وكيجيبوا المادلين شويه زويونه شكلا، ولكن لا داعي لا ما كانوش هادو غادي نستعملوا هادي. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبدا بالبيض، دائما في حراره المطبخ، ونزيد عليه واحد القبيصه ديال الملح، وناخذ الطراب. نبداو بسم الله. حتى كياخذ هذا الحجم كيولي مهوي. غادي نزيد عليه الحامضه اللي حكيت. انا فضلت ندير هذا الخضر لان عنده واحد الطعم زوين على الصفر، وإلا كان الصفر ماشي مشكل. غادي ناخذ الدقيق نغربل شويه بشويه. غادي نزيد هاد الشاشي ديال الخميره حتى هما نغربلهم ضروري. تقريبا واحد 2 كيسات حتى 2 كيسه ونص ديال الدقيق. صافي غادي نزيد ديك العصره ديال الحامض، خليه هو الاخير. الفران ديالنا راه كيكون سخون كما كنطيبوا الكيك كامل. صافي هاد التكستير هذا يبارك.
هذا كيبقى اختياري، بغيت ديري مرحبا، ما بغيتش ديري ماشي مشكل. بعد ما كملتها في موليتها في ليمون، غادي نخشيها في الفران درجه متوسطه الحراره حتى يطيبوا دغيا 10 دقائق ما كاملاش كيطيب. بعد ما خرجت من الفران كما كتشوفوا كنخليوها تعراق، ما نحيدوش سير بلاص، كنخليوها حتى كتبرد. ها هو الشكل ديالها كتيجي، كتجي خفيفه وكتجي زوينه. بعد ما استفناها في الطبسيه بحال هكذا غادي نزينوها بعسل التمر. ان شاء الله غادي نقدموا لكم في الفيديوهات القادمه. تسناو راه كيجي واحد العسل رائع. وغنزينوها بلوز ايفيلي، هذا كيبقى اختيار. كنزيدوها شويه ديال لاغيشيس. كنتمنى هاد المادلين تعجبكم وتطبقوها، وما تنساوش تفرجوا لي في الفيديوهات الفايته وتسناو الفيديوهات الجايه، وشكرا.